السلام عليكم. ملتقانا في ولاية فلوريدا، مدينة جاكسونفيل، يوم 20/5، May 20. ملتقانا على الخير والمحبة، ومزيد من المعلومات أكيد راح تكون في هذا الفيديو أو أسفل الشاشة. تحياتي لكم، أخوكم حسام غسام، وملتقانا على الخير والمحبة. مع السلامة. توقفي وتضحك علي اللي قدم لك حياته ورخص بحبك غلط.